سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. مبروك عليكم هذا الشهر، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي، امين. ان شاء الله. سلام الحاجات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ رمضان مبارك سعيد للجميع يا ربي امين، بالصحة والسلامة والرزق والهنا يا ربي امين. امين. تحية خاصة لواحد ال cliente ديالنا، ماشي cliente غير متتبعه، راها في العمره، الحاجة ناديه. كنشكروها بزاف على الدعوات اللي دعات معنا تما. كاينه الحمد لله هاد القناة كسبنا فيها clients زوينين، كسبنا فيها اصدقاء زوينين وميمات زوينين اللي كيدعوا معنا، واخا رغم انهم راه ما شافوناش وما جاوش عندنا. الحمد لله الحاجة ناديه تواصلت معايا غير في التليفون ودعت معانا، ومني مشات العمرة صيفطات لي عاوتاني audio كدعى معانا. كنشكروها بزاف وعمره مباركة باذن الله. والحمد لله على هاد الناس الزوينين وهاد القلوب الطيبة اللي كيتواصلوا معانا. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الله يجيبها على خير يا ربي امين، بالصحة والسلامة يا ربي امين. البنات، الفيديو تاع اليوم ان شاء الله غندوزو فيه جليلبات طالعين، بسم الله على بركة الله. قلت لكم البنات دفعت واحد جلالب، كنت دوزت جلالب deux pièces وكانوا لقاو اقبال كثير وتباعوا، وخدمت واحد الموديل اخر كتخدموا خديجة والبنات ديالها، خدمناه كيطلع زوين تبارك الله. حتى هما غاديين يكونوا في deux pièces، كاينين فيهم 4 ديال البياسات، وحده راها تباعت واخا باقا ما كملاتش، جات السيدة شافتها راها تباعت، وباقيين جوج، باقيين 3. اللي بغى هذا الموديل يتواصل معنا ويصيفط لينا العبارات ديالو نقادهم ليه. هانتوما البنات، هذه راه فيها الرانده بالعقيق عريضة من الفوق حتى لتحت. انا غادي نوريها لكم في خديجة، نوريوها لكم في ديك الجلابه ديال مولاتها. فيها الرانده من الفوق حتى لتحت، وغيكون فيها حتى هي الموسلين لتحت مطروز وتا هو بالرانده. الثمن ديالها 1000 درهم، توب وخياطه. اللي هي الناس راه باقا هذه ما تفيناش، حتى هي تاع واحد الحاجة. شفتوا البنات، انا نقرب لكم الخدمة من الفوق حتى لتحت، رانده عريضة والخدمة رقيقه وزوينه. بلا ما نبقى نشكر الخدمة، حيت راه كلشي الكليانات ديالنا المتتبعات ديالنا ولاو عارفين الخدمة كيفاش دايرة، بالاخص اللي كي commander عندنا وكيعاود عاوتاني يتواصل معنا. كنفرحوا الصراحة، كنعرفوا ان خدمتنا راها تبارك الله وما شاء الله زوينة. اللي بغى البنات هادي راها deux pièces، حتى هي دايرة 1000 درهم. اللي بغات تتواصل معنا، بقاو 3 البياسات. هي هذه البنات، ها هي هنايا في الباج باش تبان لكم الخدمة كي دايرة. نقرب لكم الخدمة باش تبان، كتجي من الفوق حتى لتحت، كتجي خدمة زوينة ومتقونه وشاكره راسها، ما كتزوق ما والو، لانها كلها زمرد من الفوق حتى لتحت. وال col كتكون هاد حتى هو مخدوم هكا بحال هاد القطعة هذه كتكون حتى هي بالزمرد، والضرس في القب والكميم. هذه البنات الجلابه ديال مولاتها، ال marron دخلنا فيه هذا بحال الباج بحال المسكي، طرزه في القدام وفي الكميمات. شوفوا البنات الطرزه متقونه وملاقيه. هذه بنات جبلية، هذه واحد الكليانه ديالنا ديما كتخيط جلالب جبليات، وفيها ال gourmette من الفوق حتى لتحت. بالنسبة اللي عجبو شي موديل وبغى يخدمو لورا رمضان ان شاء الله يسكرينيه ويدخل عندنا الواتساب، راه كتكون نمرتي ونمرة خديجة. اللي بغات شي حاجة دخل تواصل معنا وغنستقبلوا الطلبيات لورا رمضان ان شاء الله. اما دابا رمضان صافي، الله يجعل البركة بالصحة والراحة. لاله مريم. وهذه البنات واحد جليليبه ديال الساحرات الالوان، في الباج تبارك الله ما شاء الله، طلعات غزاله، طلعات زوينة، واللوينات اللي دخلنا في الباج جاو زوينين بزاف تبارك الله ما شاء الله. هانتو البنات نقرب لكم باش تشوفوا. وهبطات بلون واحد من الفوق حتى لتحت، نص الطوق الضريس باللوينات. شوفوا ما شاء الله اللوينات كيف جاو. مقاربين مع بعضياتهم وجاو زوينين. حتى في الكميمات حتى هما جاو زوينين. هذه في الكريب البنات، الكريب كوريا المزيان، جات فيه غزاله تبارك الله وصل على النبي. بالصحة والراحة ماما زينب، بالصحة والراحة جليلي. تحية خاصه الماما زينب، هذه المديرة ديال المدرسة تاع وليداتنا. هذه واحد ال cliente اللي كانت كتخدم عندي انا قبل ما نعرف خديجه، وكانت كتخدم عند خديجة قبل ما تعرفني. تحية كبيرة ليها بزاف، cliente وفيه وتبارك الله ربات لينا وليداتنا، تعاونت معانا. كنتمناو الشفاء العاجل لعمي ابراهيم اللي هو الزوج ديالها والمدير ديال وليداتنا اللي دازوا عندهم وليداتنا تبارك الله. دابا راه كبروا ومشاو للمدارس العليا، دازوا عندهم، ما نساوش الخير ديالهم. تحية كبيرة ليهم والله يشافيهم والله يعطيهم صحتهم وبصحتك وراحتك، تلبسها بالصحة والسلامة وبشي حجه ان شاء الله. يا ربي امين. جلابه اخرى البنات، هاد الطرزه كنا خدمناها في واحد الجليليبيه وتبارك الله اللي كيجي كتعجبو. خدمنا فيها شي وحدين ما بقاش لينا الوقت فين نصوروهم، وهادو اللي بقاو غادي يخرجوا غدا ان شاء الله، قلنا نصوروهم. وكنا مصاوبين فيها وحده للبيع راها باقا، غنديروها في فيديو اخر تاع البيع ان شاء الله. هذه درناها في الاحمر ومولاتها بغات تدخل فيها الكحل في الزواقه. شوفوا البنات الطرزه كيفاش متقونه، انا كنقرب لكم باش تبان لكم الخدمة. فيها gourmette من الفوق حتى لتحت، الخيط على جوج، والضرس شوفوا البنات الضرس شحال متقون، شوفوا الخدمة شحال نقية. الحمد لله الناس اللي commandاو عندنا راه وصلوهم جليبياتهم والحمد لله. كتعجبهم الخدمة ديالنا وكيقولوا لنا الحمد لله كيف ما كنشوفوها في الفيديوهات كيف ما كتوصل لينا. وبالنسبة للعبارات حتى هما الحمد لله، الحمد لله كيصيفطوا لينا عباراتهم وربي ما كيحشمناش، كيجيهم داك الشيء تبارك الله وما شاء الله. هو هذاك هانتوما شوفوا البنات الطرزه في الكمام، شوفوا الضريس شحال متقون، شوفوا السنينات كيفاش واقفين وزوينين. الله يعطي الصحة للمعلمات والله يعطي الصحة لخديجه اللي كتشرف عليهم. جات زوينة تبارك الله وما شاء الله، بالصحة والراحة مولاتها. وهذه البنات هذا واحد الدهاز ديال واحد العروسة، الله يكمل عليها بخير يا ربي ويعطيها كل ما تمنات ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا البنات الفوقاني مبره خدمناه بالصم الحر وبالعقيدات في اللون ديال في الاحمر وفي الصفر ديال الصم. الفوقاني كيكون نص الطوق ومحلول، والتحتاني خلات لينا حنا الاختيار، درنا ليها الكريب المزيان، جا بحال هكا بعين عقده من الفوق حتى لتحت، وبخدمه زواق المعلم جا زوين، جات زوينة تبارك الله وما شاء الله. هاد التكشيطه هانتو البنات، ونفس الشكل حتى في الكميمات ديال القفطان، حتى هوايا سفيفه والطرسان وزواق المعلم، ونفس الشكل كاين حتى في المبره ديالها، كاين غير الفوقاني كاع ما درنا ليه زواق المعلم، حيت البنات هذا ما يحتاجش نديروا ليه زواق المعلم، حيت اصلا هو مزوق راسو، هو تبارك الله ما شاء الله جات زوينة هاد التكشيطه، حيت المبره فيها الورادي بحال هكايا. بالصحة والراحة مولاتها، الله يكمل عليها بالخير يا ربي. هذا البنات واحد القفيطين حتى هو تاع واحد العروسة، الله يكمل عليها بالخير. هذيك الراندا اللي كنا حنا السباقين ليها، دابا راه ولات تبارك الله كيخدموها المعلمات بزاف، كنظن وقيلا حنا اول وحدين خدمناها. هذا ماشي زعما ماشي افتخار ولا، الحمد لله، المهم الحمد لله على كل حال. هانتوما شوفوا البنات دخلنا لها هاد الخضير، وهاد الخدمة اللي كاينه هنا في الجناب هي اللي هابطة هنا لتحت، وفيه الضريس بريوه بجوج الالوان، الخضر بارد والخضر ناصح. خدينا الالوان اللي كاينين في جوهر، جات زوينة تبارك الله وما شاء الله، الله يكمل عليها بالخير. وكيف ما قلت لكم البنات، اللي عجبها شي موديل واللي بغات تخدم شي حاجة لورا رمضان ان شاء الله تواصل معنا. شوفوا البنات، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة متقونه، الله يعطيهم الصحة. المعلمات الله يعطيهم الصحة، واللي غيلبسوا الله يعطيهم بصحتهم وراحتهم. وهذه واحد جليلبه ديال مولاتها حتى هي المليفه المزيانه، مخدومة بالبرشمان من الفوق حتى لتحت، مدخلين فيها الترابي في الكرونه، جات زوينة تبارك الله ما شاء الله. لا عقاد لا والو، مولاتها بغات تخرج على العقاد شوية، بغاتها بحال هكا خفيفة. هانتو البنات نقرب لكم باش يبان من الفوق حتى لتحت كلها بزواق البرشمان، والقب مفيني بهاد الزيكزاك ديال البرشمان بحال هكا، وحتى الكميم حتى هما مفينين بهاد الزيكزاك ديال البرشمان. جات زوينة تبارك الله ما شاء الله. بالصحة والراحة اختي لطيفة، بصحتك جليلي بيتك، ها هي وجدات. هذه واحد جلابه اخرى البنات. على فكرة حنا راهنا معروفين بالراندا وخدمه اليد. هذه البنات واحد جلابه بال quatre fils بالضفيره مضوبله على 3 المرات، وفيها الدبانه وهنايا التاج، هاد الثوب gris noir، وفيه هنايا هادو كيقولوا ليهم البليغات، وهابطين فيها هاد القبيطات تاع الدبانه والضريس، وفيها هاد الدبانه حتى في الكتاف، والكميمات مفينين بالسنينات. بالصحة والراحة مولاتها. وهذا البنات واحد القفطان ديال المبره، المبره ديال الحج، هذا جايباه لينا مولاتو، خدمناه بالصم ونبتناه خدمناه بالصم وزواق المعلم ونبتناه بالعقيق، حتى هو جا تبارك الله زوين ما شاء الله من الفوق حتى لتحت. وفي الكميمات حتى همايا. حتى هو جا تبارك الله ما شاء الله زوين، بالصحة والراحة مولاتو، وكنتمناو لك الشفاء العاجل ان شاء الله يا ربي امين. تلبسيه بالصحة والسلامة يا ربي. هذا البنات اخر قفطان، هذا مولاتو كاينه على برا. هذا الخيط على جوج، حيت كاين اللي كيبغي الراندا الخيط على جوج، واخا كتكون شوية دايرة الثمن ولكن راها كتجي هماويه. هانتوما شوفوا البنات الخيط راه على جوج كيف ما كيقولوا على شعره، هذه على شعره، وفيها هاد البريدات وال col حتى هو فيه الخدمة تاع الراندا. شوفوا البنات ال finition كيفاش دايرة، الملاقيه حتى هي على شعره، وفيه هاد الضريس كبير وزوين، مولاتو هي اللي بغات هاد الضرس. دابا راه ولات البرايوه هي اللي دارجه بزاف على الموضة، ولكن الناس الجالية سبحان الله العظيم كلهم كيبغيو هاد الضرس البلدي اللي كان شحال هادي، ولكن الصراحة راه زوين رائع، حتى هو جا زوين تبارك الله وما شاء الله. نتمنى يكون كيبان لكم الاضاءة راها شوية كتدير. بالصحة والراحة مولاتو، تلبسيه بالصحة والسلامة يا رب. البنات هذا هو اخر قفطان دوزناه معاكم. نتمنى كيف ما كنقول لكم ديما نتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم وبصحه فطوركم، بصحة سحوركم، والله يكمل عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة يا ربي امين. امين يا ربي امين. وهذا الشيء اللي كاين البنات، كنتمناو كيف ما قالت لكم ناديه نكونوا خفاف على قلوبكم، والله ييسر الجميع كما كنقولوا ديما، اللي باغا دير شي حاجة تنوض توكل على الله، والله يسخر للجميع البنات. هادشي اللي كاين.